بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم في فيديو جديد من شركه الطيبين. الحمد لله والفضل لله، النهارده بيتم تسليم فرن السير 3 متر 60 للمعلم ابو ادم والمعلم ابو عدي من محافظه الاسكندريه. الحمد لله والفضل لله تم تسليم الفرن السير وتجربته وتشغيله. ابو عدي هو بنفسه اللي خبز على السير. قبل ما اقول مواصفات السير اللي معانا، حابب اقول معلومه او كلمه بسيطه. الشغل ده اول مره يتعمل في مصر من شركه الطيبين، يعني الشغل ده حصري ما تصنعش في مصر قبل كده، اول مره يتم تصنيعه من شركه الطيبين. الشغل ده الفتره اللي جايه وانا متاكد انك هتلاقي الشغل ده في شركات كتير، لان الشركات بتقلد، وسهل ان اي شركه تقلد اي شغل، بس صعب ان هي تطلع الجوده بتاعه شركه الطيبين. ومواصفات السير اللي معانا، اول حاجه طول السير 3 متر 60. الابو الخاص بالسير ابو طوب حراري مزوده بحمايه ستانلس. الولاعات الخاصه بالسير 7 ولاعات. العزل الخاص بالسير عزل 11 سم من بدايه الشاسيه لنهايه الشاسيه. الشاسيه نفسه سماكه 4 مللي، عرض 10 سم. التروس الخاصه بالسير تروس ليزر 12 مللي. السير مزود ب2 كتينه. السير فيه 2 جروبوكس استراد، وموجود فيه 2 موتور اتحاد اوروبي. الفرن مزود بسير مناول بموتور ايطالي، وكمان عندك حماصه مصنوعه من الطوب الحراري. العجل الخاص بالسير عجل استراد 17 بوصه. الحصيره الخاصه بالسير حصيره ماركه النجمه، عرض 75 سم. ودلوقتي مع المعلم ابو عدي من محافظه الاسكندريه. اهلا بك ابو عدي. اهلا بيك يا استاذ. دلوقتي حابين نسالك شويه اسئله للناس اللي اول مره تشوفنا وحابه تتعامل مع شركه طيبين. اول حاجه بالنسبه للشغل اللي حضرتك استلمته، هو نفس الشغل اللي انت اتفقت عليه مع ابو زياد؟ لا، ازيد من الشغل، ازيد من اللي انا اتفقت عليه. طب الجوده اللي انت استلمتها؟ جوده ممتازه، اعلى جوده في السوق. انا شايف ان الشغل ده اول مره يتم تصنيعه في مصر. قلنا في الفيديو ان الشغل ده اول مره يتم تصنيعه، والشركات الكتير هتصنع الشغل ده، بس سهل ان هم يقلدوا وصعب ان هم يطلعوا نفس الجوده. تمام. انا بتكلم بقى في حته الجوده اللي حضرتك استلمتها اعلى من الجوده اللي انا كنت طالبها. طبعا انت خبزت على السير وجربت. طيب ايه اللي خلاك تيجي شركه الطيبين؟ سمعه وواثقين فيها، وبيعملوا شغل او ازيد من اللي انت طالبه. حته ان حضرتك تخبز على السير قبل ما يطلع، دي بتلاقيها في شركات تانية؟ لا، موجوده بس في شركه الطيبين. تمام. طيب تنصح الناس بالتعامل مع شركه الطيبين ولا لا؟ اكيد ايوه، انصحهم ان هم يتعاملوا مع الطيبين. انا شايف الشغل اللي انت طالبه شغل مميز، عايزينك توضح لنا اكتر عن الشغل ده. يعني الشغل ده هتستخدمه في ايه؟ الشغل ده هيوفر معايا في الغاز انابيب، هيوفر معايا في صنعه الرغيف، هيطلع رغيف محترم، رغيف هيشغلك في السوق. طب الرغيف اللي انت طلعته على الفرن هو ده اللي
اللي كان في دماغك اصلا؟ لا، الرغيف اللي طالع من على السير اعلى من الجوده اللي انا كنت طالبها. اعلى من الجوده؟ من اللي انا كنت طالبه. في عندك تعليقات او في عندك اي مشاكل خاصه لا. بالسير؟ لا، بسم الله ما شاء الله، شغل عالي عالي. كل حاجه مع شركه الطيبين هنا. مفيش حاجه اسمها تلحيم وخلاص، فك وتركيب، يعني مفيش عطله، مفيش اي حاجه. وده كان فيديو النهارده وتسليمه النهارده من شركه الطيبين. اشوفكم في تسليمه جديده وفيديو جديد، الى اللقاء.